رمو رمو برو كهرباء بمرينا، رمو برو كهرباء بو بمرينا. برا جوزا خرا لبو بينا خواري. رمو ها رمو. والله اخويا منتظر حسين، الله يعوض. سيارات هواي راحت والله، بيوت تخربت. متو حبيبي اربيل مجمع زيارين، حبيبي هيثم بعد قلبي. سباس كاك حمزه. لا حبيبي مطر منتظر. سبحان الله. حسين هوليرة شارع زيارين حبيبي، هذا صار مطر قوي كلش قوي وحالوب هواي قوي كان، وصارت فيضانات. هذا البيت راح، هذيك سيارتنا الكيه راحت، اربع خمس سيارات من راحت ويا المي، الله يعلم وين راحن. وهاي السيارة هاي الرجال خطيه بالزنجير شادوا هنا، واغراض مال العالم باوع. هاي القنفات، ها كل شيء راح. هذا بيت الركن الاحمر، شوف الحائط ماله واقع، واحنا عاصين والله فوق بيوت العالم. حبيبي شكرا على المشاركة حبيبي منتظر يا ستار. سيارتنا ذيك راحت احمد حبيبي، هذه شو هي اربع خمس سيارات من مال العالم راحت. هذه السيارة خطيش هذا هنا، هذا البيت الركن وقع، اغراض مال العالم بدها تروح، واحنا عاصين بيوت العالم. حبوبي عبودي اربيل حبيبي جبار بعد قلبي. عمار يوسف هي مال جو وهي مال اسخام الجو، هذا جو عمي، هذا جو. عاصين فوق بيوت العالم طايح حظنا. هذا كردي لا ميوان سورجي داز لي ملصقات مال منور مال هاي قبري والله. الله يسلمك حبيبي متوف بعد قلبي. خطيه العوائل كلها صاعده فوق يبكون. هذا البيت الركن وقع الحائط مالهم. حما شاري زيرين. محمد غازي ريزي بره. امين يا رب. اي والله ما يهمنا السيارة خطيه، هذا الحجي من هذا السايق مالنا كان عاصي بالسيارة خطيه، بالزور طلعنا من السيارة والله. باع الكيه وين راحت؟ لا والله اهم شيء الاطفال والعوائل، لا والله ما يهمنا لا سيارة ولا شيء. شوف هذول العوائل خطيه كلهم طالعين فوق السطح. جمال قوران صيد السمك، اشكرك اخويا، تعليقك كلش مناسب، مثلك حلو مناسب. الناس جاي تموت، سيارة العالم راحت تقول لي صيد السمك. اشكرك. كرديش دزاني.